السلام عليكم، انا احمد جوده ودي حلقه جديده من جوده صوتس. بقالي كتير ما نزلتش حلقات وده كان بسبب ان كان عندي مشكله في المايك وظبطتها الحمد لله. وفيديو النهارده بقى بيتكلم عن موضوع مهم جدا. هو انت ازاي تختار لابتوب او كمبيوتر؟ اكيد فكرت قبل كده تجيب لابتوب او كمبيوتر، او قاعد حاليا بتفكر انت عايز تجيب لابتوب او كمبيوتر يساعدك في مذاكرتك او شغلك او حتى لعبك، بس مش عارف تجيب ايه. ودايما لما بتروح لمحل كمبيوتر او كده فهو بتحس ان هو بيدخلك في متاهات كده، وفي النهاية اخر المتاهة دي بيؤدي الى ان الجهاز اللي عنده هو ده افضل جهاز انت ممكن تشتريه. هو حقه لان هو كده كده بياع، هو محتاج يبيع اللي عنده، مش هيقولك على اللي عنده حاجة وحشة. لكن هي الفكرة لو انت رحت له بامكانيات معينة، قلت له انا عايز الامكانيات كذا وكذا وكذا، فهو ساعتها مش هيقدر يقولك لا خد ده احسن. لا، انت كده كده خلاص انت حكمت. فمن هنا جات لي فكره الفيديوهات دي. هما هيبقوا مثلا فيديوهين او ثلاثه، واحد بيتكلم عن البروسيسور اللي هو ده بتاع النهارده، وواحد تاني هيتكلم عن كارت الشاشه، وواحد اخير هيتكلم عن بقيه الحاجات اللي باقيه كلها، سواء باور سبلاي بقى ورامات وهارد وكده. هنتكلم وهفهمك كل حاجه بس بدون الدخول في تفاصيل تقنيه، علشان الموضوع يبقى سلس وقادر ان انت تستوعب وتلم الدنيا كلها. وزي ما قلت لك احنا هنتكلم النهارده عن البروسيسورات، هنحاول نجنب كروت الشاشه، او معظم المواقف هنحاول نتجنب فيها كروت الشاشه لحد حلقه كروت الشاشه. لكن النهارده هيكون تركيزنا الاساسي على البروسيسورات. انزل بقى اعمل لايك دلوقتي وانت طالع كده، حود على السبسكرايب وتعالى لي علشان هنبدا في الموضوع. ايه هو البروسيسور او المعالج، او الكلمه الاصح ليه هي السي بي يو او وحده المعالجه المركزيه من الاخر كده، علشان برضو ما اطولش عليك. هو المدير او العقل بتاع الكمبيوتر بتاعك، اللي اي حاجه عايزه تتعمل على الكمبيوتر ده لازم تعدي عليه. ووحده المعالجه المركزيه دي بقى بتتكون من ايه؟ بتتكون من انويه، يعني ممكن تتكون من نواه اتنين اربعه. وايه هي الانويه؟ الانويه دي هي عباره عن بروسيسور صغير كده جوه البروسيسور، وكل نواه تقدر تقوم بشغل لوحدها في نفس الوقت مع نواه تانية. يعني لو داخل على تاسكايه، او البروسيسور هيعالج بيانات معينه، فبيبدا يقسم البيانات دي على الانويه اللي عنده. يعني عنده نواتين، فيبدا يدي النواه دي 50% من الشغل والنواه دي 50% من الشغل، الاتنين يشتغلوا ويخرجوا بيانات. يبقى انا كده قسمت الشغل على نواتين علشان ما احطش حمل على نواه واحده بعينها، فيحصل اجهاد للنواه دي او بطء في الشغل. معنى كده ان كل ما عدد الانويه بقى اكتر، كل ما كان البروسيسور ده بيقدر يعمل مهام جنب بعضها في نفس الوقت اكتر. طيب البروسيسور بقى بيتصنع من ايه؟ بيتصنع من ترانزستورات. وعشان برضو ما اطولش عليك، الترانزستور ده هو عبارة عن دايرة كهربية كده بتعمل عمليات حسابية عشان تقدر تعالج بيها البيانات، لان الكمبيوتر بيتعامل دايما مع عمليات حسابية، ارقام، ما يعرفش اي حاجة غير ارقام. الكلام اللي فات ده هو عن البروسيسورات كلها بشكل عام. البروسيسور موجود في موبايل او لابتوب او كمبيوتر او حتى تلفزيون اللي هو الجديد ده اللي هو بيبقى فيه بروسيسور. فاي بروسيسور بيشتغل بنفس الطريقه وبيتكون من نفس الحاجات دي. لكن احنا النهارده جايين نتكلم عن اللابتوبات والكمبيوترات، فاحنا هنا بنتكلم عن شركتين، انتل واي ام دي، ومؤخرا دخل معاهم ابل في موضوع البروسيسورات ده وبقى بيعملوا بروسيسور اسمه ام، لكن احنا مش هنتكلم عليه حاليا. فاحنا هنركز كلامنا النهارده في الفيديو ده عن انتل واي ام دي. انتل عندها بروسيسورات زي سيليرون وبنتيوم بتاع زمان اللي كنا بنستخدمه، بنتيوم 4 وكور اي 3 والكورز كلها. اي ام دي عندها بروسيسورات زي اي 8 واي 12، بس دول مش هنتكلم عليهم. انا هركز من اول رايزن 3، رايزن 5 و7، وده كلامي هيبقى على سلسله الرايزن. بالنسبه لانتل انا هتكلم برضو من اول كور اي 3، قبل كده انا مش هتكلم. بالنسبه لي دي بروسيسورات غير قابله للاستخدام. يعني ايه اجيب لابتوب او كمبيوتر فيه بروسيسور اضعف من الموبايل؟ فدي مش منطقيه ابدا، فانا مش هتكلم عليهم. طيب نخش في الموضوع. انت دلوقتي قررت تشتري لابتوب او كمبيوتر، تعمل ايه الخطوات كده اللي تبدا ترتبها في دماغك عشان تشتري الحاجه دي؟ اول حاجه انت تبدا تحدد ميزانيه، وبناء عليها تحدد المستوى اللي هتشتري فيه، مستعمل ولا جديد. المستعمل هيبقى جيل قديم ولا جيل حديث. طيب وبالنسبة للأجيال تعرف الجيل إزاي؟ يعني أنا دلوقتي قدامي بروسيسور من انت اسمه كور اي 5 5300، ده كده جيل كام؟ بيتحدد عن طريق أول خانة في الرقم اللي بعد البروسيسور. يعني الحالة دي 5300 كده ده جيل خامس، أو كور اي 3 9900 ده كده جيل تاسع.
والرايزن او الاي ام دي ما بيختلفش كتير عن الانتل، هي برضو نفس الفكره. يعني لو رايزن 5 1600 ده جيل اول، وجيل اول في رايزن مش معناه ان هو ضعيف عن جيل خامس مثلا في انتل، لا، هي الفكره ان ده اول جيل طلع من البروسيسور اللي اسمه رايزن. فرق جيل عن جيل بيكونوا مختلفين عن بعض في كذا حاجه. اول حاجه وهي دقه التصنيع. دقه التصنيع دي، فاكر الترانزستور اللي قلت لك عليه؟ هو دقة التصنيع دي بيبقى قد ايه؟ 14 نانو ولا 10 نانو ولا 7 نانو؟ وكل ما الرقم كان يصغر ده يوفر معاك في الطاقة ويقلل معاك في الحرارة. تاني حاجة عدد الأنوية. عدد الأنوية في كل جيل ساعات بيختلف عن الجيل اللي بعده. وتالت حاجة كروت الشاشة الداخلية للمعالج. كروت الشاشة الداخلية للمعالج بقت أقوى في الأجيال الحديثة من الأجيال القديمة. طب وفرق البروسيسور نفسه، يعني ايه الفرق بين كور اي 3 وكور اي 5 او رايزن 3 ورايزن 5 وهكذا؟ الاغلب بيبقى فرق في عدد الانويه والمسارات وسرعه البروسيسور. يعني مثلا في انتل الكور اي 3 بتلاقيه دايما من نواتين لاربع انويه، وعدد المسارات بيبقى من 4 ل 8. انما الكور اي 5 ده بيبدا من 4 انويه ل 6. طبعا على حسب الجيل بتلاقيه 4 انويه يا 6. الجيل الحديث هتلاقيه 6 انويه، الاجيال القديمه ممكن تلاقيه 4. وعدد المسارات بيبقى من 4 ل 12 مسار. بالنسبه للمسارات، عشان انا ما وضحتها، المسار هو قدره النواه على ان هي تتقسم نصين وكل نص يشتغل على شغل لوحده كانه نواه لوحده. يعني لو النواه عندنا مسارين كده، ده معناه ان النواه دي شغاله كانها 2 نواه. يعني لو البروسيسور بيحتوي على 4 انويه ب8 مسارات، كده البروسيسور ده بيشتغل كانه 8 انويه. فعليا هو 4، لكن عمليا هو بيتقسم ل8. نرجع لموضوعنا. الفرق مثلا بين رايزن 3 ورايزن 5، رايزن 3 برضو 4 انويه، رايزن 5 6 انويه. يعني رايزن 9 اعلى في عدد الانويه والمسارات من رايزن 7، ورايزن 7 اعلى من رايزن 5، وهكذا. وفي انتل نفس الموضوع. لكن مقارنه ما بين الاثنين بروسيسورز نفسهم، انتل واي ام دي، انتل بتعتمد اكتر على سرعه النواه، وده بيخدم اكتر في الالعاب. انما اي ام دي بتعتمد على تعدد الانويه وتعدد المسارات، وده بيخدم اكتر في شغل المونتاج والايديتنج والجرافيكس والحاجات اللي محتاجه ايه، مالتي تاسكينج. من ضمنها برضو الستريم بتاع الالعاب، هنجيله دلوقتي.